السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة زيكاس بي ان اش، القناة اللي تهتم بشرح دروس اللغة الفرنسية. وغنخليكم مع الفيديو ديال اليوم ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه بعنوان لي ديتيرمينون ديمونستراتيف، او ما يصطلح عليه باللغة العربية صفات الاشارة. هاد صفات الاشارة في اللغة الفرنسية عندنا هما 4: سو، سيت، اي سيت، اي سي. غنشوفوا الفرق ما بيناتهم وغنشوفوا امتى كنستعملوا كل واحدة فيهم ان شاء الله. ونبداو باول وحده اللي هي سو، يعني هذا. سو كنستعملوها مع لو ماسكولين سينغولير، يعني مع المفرد المذكر. ملي كنبغيو نشيرو لواحد الاسم مذكر مفرد. نشوفو دي زيكزامبل باش نفهمو اكثر. عندنا اكزامبل: سو غارسون، هذا الولد. سو جوور، هذا اللاعب. سو ستيلو، هذا القلم. كيف ما كنشوفوا هنايا لي 3 مو ce sont des mots masculins singuliers، مفرد مذكر. on dit un garçon، un joueur، un stylo. يعني هنا كنشيروا لواحد اسم اللي هو مذكر مفرد. ندوزو مانتنون لسيت، وهي حتى هي كتعني هذا، ولكن اشنو الفرق ما بينها وما بين سو ويمكن نستعملوا كل واحدة فيهم. سيت s'accompagne avec un masculin singulier qui commence par une voyelle ou une H muet. Les voyelles يا إما ست، يعني كتكون هي مع اسم مذكر مفرد ولكن كيبدا بإن فويال. لي فويال اللي عندنا هما أ، أو، إي، أو، يو، إيكغيك. فيما يكون عندنا شي اسم اللي باغي نشيرو ليه كيبدا بإن فويال ولا بإن اش ميي كنستعملو سيت، ما كنستعملوش سو. نشوفو دي زيكزامبل باش نفهمو اكثر. اكزامبل: سيت انفون، هذا الطفل. سيت اوم، هذا الرجل. سيت اوتيل، هذا الفندق. On voit ici ce sont des noms masculins singuliers، هما كلمات أو أسماء مفردة مذكر، مفرد مذكر ولكن كيبدا on voit enfant كيبدا ب بإن voyelle، يعني on dit pas ce enfant، on dit cet enfant. وعندنا في الاسم الثاني هو un homme كيبدا ب H، on dit pas ce homme، on dit cet homme، on utilise cet. وكذلك هو مثال سيت اوتيل. مي ماشي ديما كتكون عندنا سيت، ماشي ديما فيما كيبدا ان نون اون اش ميي ضروري كيكون معاه سيت. هي كالكو كا اللي هما غار، اما قلال فين كنلقاوهم في اللغه الفرنسيه، بحال النيبو هي البومه. النيبو هو اسم مذكر مفرد في اللغه الفرنسيه. on dit pas cet hibou، on dit ce hibou. هنا كنستعملو ce، on n'utilise pas cet. هما لي كا غار اللي هما قلال في اللغة الفرنسية، ولكن راه غالبا فيما كتكون اش ميي on l'utilise avec cet. On passe maintenant à cet، CE 2TE، يعني هذه. هنا راه باينة المفرد المؤنث، le féminin singulier، يعني كنشيرو بها لواحد الاسم اللي هو مفرد مؤنث. نشوفو exemple: on dit cette fille، هذه الفتاة. cette dame، هذه السيدة. cette machine، هذه الآلة. on voit ici ce sont des noms اللي هما féminin singulier. on dit une fille، une dame، une machine. on utilise avec cette. une table، cette table par exemple. يعني فيما كنبغيو نشيرو واحد الاسم اللي هو اللي هو مؤنث مفرد on utilise cette. كاين فرق ما بين cette هذه و cette الاخرى، fais attention. et enfin on passe à C، اللي هي كتعني باللغة العربية هؤلاء، يعني كنستعملوها ملي كنبغيو نشيرو للجمع، كو سا سوا كان
مؤنث أو مذكر، أولا كيبدا بإن فويال ولا كيبدا بأش ميي، كيف ما كان كنستعملوه معاه سي، كنستعملوها مع الجمع. داكوغ. نشوفو اكزومبل. on dit ces enfants، هؤلاء الأطفال. ces femmes، هؤلاء النساء. ces hommes، هؤلاء الرجال. on utilise دائما سي في الجمع ملي كنبغيو نشيرو on dit سي. ces enfants، ces femmes، ces hommes. اوكي. الى هنا انتهى الفيديو ديالنا خوتي. الى عجبك الفيديو ديال اليوم ما تنساش تبارطاجيه مع لي زامي ديالك باش حتى هما يستافدوا. كيف ما كتشوف بليز اون بارطاج بليز اون بوسيت، فوالا لو ميراكل. يعني قد ما بارطاجينا واحد المعلومه ولا واحد العلم كيف ما كان، قد ما حتى حنا كنزيدو نستافدوا. هذه هي عندي المعجزه، قد ما بارطاجينا قد ما كنزيدو نستافدوا حتى حنا. وإلا عجبك الفيديو هذا بالخصوص متنساش دير لي واحد جيم وتابونا معايا في لاشين باش يوصلك ان شاء الله الفيديوهات الجايين. بسلام عليكم.